الرحمن الرحيم. هذه قصيدة توعية بمناسبة أسبوع المرور. يقول مانع في بيوت منقاه، يا أهل الصحافة صوروا وانشروها، عندي نصيحة للسواويق مهداه، يا ليت كل السايقين اسمعوها. نصيحتي ممشاك خله مهاداه، احذر من السرعة ترى ما مدحوها، حوادث منها كوارث ومأساة، يا كم نفس من سببها قبروها، ولا جلس له كم عام من مشفاه، ما تجبر كسوره ولو جبروها. ولا صرت مقبل ولا شارة مضواه، باللون الأحمر وقفوا واحتروها، أكبر خطأ قطع الإشارة مصيباه، يا سامعين الصوت لا تقطعوها، وبالدرب لا تشغلك كثر المحاتاه، كل الهواتف بالطريق اجهلوها، لصار ما فيها يكود المضراه، لا تتصل حتى تصل اغلقوها، وترى الحزام امان على مسماه، على الحزام انفوسكم عودوها، ما حط بالموتر علشان ننساه، لفايدة بعض البشر ما عرفوها، وترى القيادة فن ما هي مراواه، سوقوا فن وذوق ولا اتركوها، وقسم المرور اليوم مشكور مسعاه، كم من دروب سايدة نظموها، لوحات وارشادات نسمع ونقراه، كل الامور الخافية وضحوها، ما لك عذر يلي تخالف لا بالله، على خطاك مخالفة حرروها، خلك نظامي كل تقدير تلقاه، اتبع تعاليم اللي نصدروها، وختامها بعداد حرف كتبناه، صلوا على اللي سنته اتبعوها. سلامتكم.